ازيكم؟ رمضان كريم. فيديو النهاردة هنشوف ازاي نعمل شوربة المشروم بالكريمة ومعاها الجارليك بريد او خبز الثوم. دايما بنحب نطلب الشوربة دي لما بنيجي نفطر من بره، خلينا نعملها في البيت احسن واضمن. هوريكي في الفيديو ازاي تعملي الشوربة بقوام مظبوط وطعم بجد تحفة. وهي اصلا الشوربة وجبة مشبعة في حد ذاتها، يعني ممكن نعملها على العشاء في الايام العادية وجنبها العيش، تحفة جدا وكده تبقى وجبة كاملة. شايفين القوام بتاعها عامل ازاي؟ شكلها فعلا حلو وتنفع جدا في العزومات. لو حابين تتفرجوا على الوصفة كملوا الفيديو للآخر، ولو عجبتكم ما تنسوش تعملوا لي لايك وشير، ولو انتوا جداد في القناة اعملوا سبسكرايب او اشتراك ودوسوا على زرار الجرس اللي جنبها عشان يوصل لكم كل جديد. يلا بينا نبتدي. المكونات: هنحتاج مشروم متقطع شرايح، وهنحتاج زبدة وزيت، بصلة كبيرة متقطعة أو مفرومة، وفص ثوم مفروم ناعم، معلقة صغيرة من الزعتر، معلقة كبيرة من الدقيق، وكريمة طبخ. وكمان هنحتاج مرقة، ممكن مرقة فراخ أو مرقة خضروات الموجودة عندكم، أو ممكن نستخدم مكعب مرقة ومعاها نص لتر مية. بس كده، هي دي المكونات اللي احنا هنستخدمها في الشرب. في حلة على النار حطيت فيها زبدة وحطيت كمان زيت، طبعا استخدمي اللي متاح عندك. قلبي الزبدة كويس قوي لحد ما تسيح وتسخن كويس على النار. بعدها حطيت المشروم وقلبي كويس قوي لحد ما المشروم ياخد من طعم وريحة الزبدة. بعد ما المشروم استوى انا بحب اخد شوية مشروم اشيلهم على جنب، وهبقى اضيفهم في الاخر خالص في اخر خطوة في الشوربة، هوريها لكم بعدين. انا تقريبا اخدت تلت الكمية. بس كده، بعدها هضيف البصل وأقلبهم مع بعض كويس، ونضيف كمان الثوم. بعدها بقى نحط معلقة الدقيق، معلقة كبيرة من الدقيق، دي هتخليهم يتماسكوا مع بعض وده اللي بيدي القوام التقيل للشرب. هحط كمان نص معلقة أو معلقة صغيرة كاملة من الزعتر، بيدي طعم حلو جدا في الشرب. ممكن نحط زعتر أو أوريجانو، الاتنين برضو هيدوا طعم حلو. بس بقى ما نستناش كتير، على طول بعدها نحط المرقة اللي موجودة عندنا، او زي ما قلت لو ما عندكيش حطي مكعب مرقة ونص لتر مية. نقلبهم مع بعض كويس. بس كده، علي النار على الاخر وسيبي المية لحد ما تغلي. اول ما تغلي حطي الغطا بتاع الحلة وسيبيها لمدة ربع ساعة على النار. نبتدي بقى نعمل الجارليك بريد او خبز الثوم. هنستخدم انا عندي استخدمت عيش توست، طبعا لو عندك عيش فينو استخدميه هيبقى احسن. ومعايا فص ثوم مفروم ناعم وزبدة ونص معلقة صغيرة من الزعتر. بقى لو انتوا بتستخدموا مكونات تانية في الجارليك بريد اكتبولي تحت في التعليقات. بس كده، في طبق هنحط فيه المكونات نخلطهم على بعض. حطيت الاول الزبدة ومعاها كمان نحط الثوم، بعدها هحط الزعتر، في ناس بتحب تضيف جبنة، انا ضفت معلقة كبيرة من الجبنة الموتزاريلا. لو انتوا مش حابين ممكن ما تحطوش الخطوة دي، مش لازم خالص تضيفوا الجبنة. بس بقى نقلبهم مع بعض كويس قوي. نبتدي بقى نفرد المكونات دي على العيش. جبت التوست ونبتدي بقى نفرد واحدة واحدة على التوست. ده هيبقى شكلها في الاخر.
انا تقريبا المكونات اللي انا استخدمتها دي عملت 2 توست بس. لو حابين طبعا اكتر من كده ضعفوا المقادير. حطيت التوست في صينية وهدخلها الفرن. هفتح بس الشواية، مش هفتح من تحت، هنفتح بس الشواية لمدة 5 دقايق او 10 دقايق بالكتير. هتاخد لون بس من على الوش والجبنة تسيح، وبعدها تبقى متحمصة وتبقى جاهزة، ونقدر نطلع التوست ويبقى جاهز على الاكل. نرجع بقى للشوربة نشوف شكلها بقى عامل ازاي. انا سبتها ربع ساعة تقريبا زي ما قلتلكوا كده، ربع ساعة بس. شايفين بقى قوامها تقيل ازاي؟ طبعا انتوا لو مش بتحبوا القوام التقيل ده ممكن تضيفوا ميه. بعدها بقى نخلط كل المكونات دي مع بعض بالهاند بلندر، او لو ما عندكوش طبعا ممكن تستخدموا الخلاط العادي. نخلطهم كويس قوي. تمام كده خلاص. نرجعهم بقى في الحلة اللي على النار. ده القوام اللي انا وصلت له. زي ما قلت لكم كده، لو حابين تخففوه طبعا ممكن تضيفوا ميه. بس كده نعلي النار ونسيبها لحد ما تغلي. وبعدين ضفت الكريمة. برضو لو ما عندكوش كريمة ممكن تستغنوا عن الخطوة دي. هي الشوربة لوحدها من قبل ما نضيف الكريمة طعمها هيبقى حلو جدا. بس كده نقلب الكريمة شوية ونسيب الشوربة لحد ما تغلي، وهي كده خلاص بقت جاهزة. ده بقى المشروم اللي انا شلته في الاول خالص. انا بحب اضيف قطع من المشروم كده تبقى كاملة، واحنا بناكل الشوربة هتبقى طعمها حلو قوي وشكلها كمان هيبقى جميل. تمام كده الشوربة بقت جاهزة وغليت، وكمان طلعت التوست من الفرن. شايفين بقى شكله محمص ازاي؟ ما تسيبوهوش كتير علشان ما ينشفش قوي منكم. زي ما قلتلكوا بس 5 دقايق او 7 دقايق بالكتير جوه الفرن. نغرف بقى الشوربة في الاطباق. شايفين قوامها تقيل ازاي وشكلها فعلا وطعمها حلو جدا. ممكن كمان نضيف بقدونس من على الوش او اي اعشاب موجود عندك بس نديها شكل جميل. بس كده ده كان فيديو النهاردة. لو عجبكم اعملوا لايك واعملوا شير وسبسكرايب في الشانل لو انتوا لسه مشتركتوش، وقولوا لي حابين تشوفوا وصفات ايه في الفيديوهات الجاية، وقولوا لي رأيكم في التعليقات تحت. بس كده اشوفكم الفيديو الجاي على خير.